بس انا مو دائما الحسابات فاتحها يا جماعة. انا ممكن اقصر معكم، اقصر مع المحبين. الرقم اللي موجود على الانستغرام عم بيحكوني الشباب انه مفكرين انه الرقم رقمك، الرقم منه رقمي يا جماعة. الرقم بس مخليه مع الشباب ليردوا على المحبين، لانه المحبين كتار. واوقات انا بكون مثلا موجود مع الشباب برد على كل المكالمات، على كل المحادثات، انا برد على المحبين. يعني محبتكم هي كل شيء بالقلب، ولكن هذا منه رقمي الخاص. يعني مشان ما ناس انه تبعت على الرقم وتفكر انه هذا رقمي وانا ما عم رد، لا ابدا، هذا رقم ادارة الاعمال. يعني اي حدا عنده حفلة، اي حدا حب يتواصل بشيء خاص مع الشباب بالنسبة لعمل، بالنسبة لأي شيء، فهمتوا علي؟ بيتواصل على الرقم، بس انه الرقم منه معي. فهمتوا علي؟